السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبطال الصف الثالث الثانوي مادة الفقه الشافعي مع موضوع جديد من مواضيع هذا المنهج والكتاب الثالث بعنوان الحدود، وبه 5 دروس. الأول حد الزنا، والثاني حد القذف، وحد شرب الخمر، والسرقة، وقطع الطريق. طيب، الحد الأول معنا هو حد الزنا. تعريفه لغة: الحدود جمع حد، دي في الحدود عموما، يعني تعريف الحدود جمع حد، ولغة الحد هو المنع، يبقى الحد لغة المنع، جعل له حدا يعني منعه من مجاوزته، معنى حدود الله يعني أنت ممنوع من المرور بهذه الحدود أو على هذه الحدود. طب وشرعا قال عقوبة مقدرة، يعني لها مقدار معين، خمر 40، زنا رجم أو جلد، سرقة قطع، الخمر 40، القذف 80، دي اسمها عقوبة مقدرة. وجبت زجرا، يعني وجبت زجرا يعني أوجبها الله عز وجل. لماذا؟ زجرا يعني ردعا، تكون رادع. إذا طبق الحد على شخص يخاف الغير من ارتكاب هذا الحد، وجبت زجرا عن ارتكاب ما يوجبه، يبقى عقوبة مقدرة أوجبها الله عز وجل زجرا. لماذا؟ عن ارتكاب ما يوجبه. يبقى لما يقام حد سرقة على إنسان سرق، فدي تزجر غيره أن يرتكب السرقة. قال وعبر عنها بالجمع لتنوعها، زي تمام، زي ما انت قلت كده، درس الجنايات. قال تنبيه: إقامة الحدود والعقوبات في الشريعة الإسلامية موكول إلى ولي الأمر، يعني ولي الأمر هو اللي مختص بإقامة الحدود، مش أي حد شاف واحد سرق، أي حد شاف واحد ارتكب حد يقوم يطبق، لا، كده هتكون غابة. يبقى إقامة الحدود من الذي يقوم بتطبيقها؟ هو ولي الأمر. طيب، أو من ينوب عنه، يبقى إما ولي الأمر أو من ينوب عنه أو من ينوب عنه كالقاضي. تعريف الزنا وتقسيم الزاني باعتبار الحد. قال تعريفه: هو حصول معاشرة تامة بين رجل وامرأة مكلفين، حصول معاشرة تامة بين رجل وامرأة مكلفين، لا يربط بينهما عقد نكاح، يعني امرأة أجنبية هو أجنبي عنها، حصول معاشرة تامة بين رجل وامرأة مكلفين. حكمه طبعا اتفق أهل الملل على تحريمه، وهو من أفحش الكبائر، ولم يحل في ملة قط، ولهذا كان حد الزنا أشد الحدود. لماذا؟ لأنه جناية على الأعراض والأنساب. المرأة التي ارتكب رجل في حقها هذه الجريمة فهو اعتدى على عرضها، عرض أبيها وعرض أهلها، وأيضا الأنساب، فتحمل هذه المرأة ويكون هناك اختلاط في الأنساب. بعد كده قال أقسام الزاني باعتبار الحد. عندنا واحد محصن والتاني غير محصن. المحصن ده حده إذا أقيمت البينة أو الإقرار فيرجم حتى الموت. أما الغير محصن ده اللي هو حده 100 جلدة وتغريب عام. ما هو الإحصان؟ قال هو من استكمل شروط الإحصان. المحصن هو من استكمل شروط الإحصان. طب وحده؟ قال المحصن والمحصنة كل منهما حده الرجم، يعني بالحجارة حتى الموت. طيب، وغير المحصن قال هو من لم يستكمل شروط الإحصان. تمام. وحده ذكرا كان أو أنثى إذا كان حرا. خلي بالك، لأن أنا عندي عبد، والعبد ده إذا زنى سواء كان حر أو سواء كان محصن أو غير محصن فحده كام؟ 50 جلدة بس.
يبقى الزاني المحصن ما حده؟ قال حده 100 جلدة وتغريب عام. طيب قال الدليل بقى على الرجم اللي هو ايه بتاع المحصن، اولا الاجماع، ثانيا تظاهر الاخبار فيه كرجم ماعز والغامدية. واحد من الصحابة اسمه سيدنا ماعز ارتكب هذه الجريمة وجاء الى النبي صلى الله عليه وسلم واقر عنده فرجم. وفي قصة اخرى، وهم الاثنين مش قصة واحدة يعني، امرأة اسمها الغامدية جاءت الى النبي صلى الله عليه وسلم، وطبعا الجميع يعرف هذه القصة لما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم ارجعي حتى تضعي ولدك. وثلاثة قال وقرئ شاذا، دي ليست قراءة صحيحة يعني، وكان في آية موجودة في القرآن ونسخت تلاوة وبقي حكمها كما تعلمون، وهي بتقول والشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. وأظنها يعني بيقول لي كانت سورة النور تقريبا، الله أعلم يعني. وهذه الآية عفوا هذا هنا في الكتاب، وكيف في سورة الأحزاب كما قاله الزمخشري. الزاني الغير محصن ده طبعا قال تعالى الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. دليل التغريب لرواية مسلم بذلك لو ارتكب هذا الحد قبل أن يكون محصنا ولم يحد ثم زنى بعده قال جلد ثم رجم. شرط الجلد وما الحكم لو تفرق؟ شرط الجلد ما شرطه؟ قال أن يكون ولاء يعني متتابعا، الجلد يكون وراء بعضه. طيب ما الحكم لو فرق الضرب؟ نقول إن لم يزل الألم يعني لسه الألم موجود لا يضر، يبقى يكمل ما فيش مشكلة. طيب لو زال الألم هننظر، إذا كان فوق 50، لو كان 50 جلدة فأكثر لا يضر برضه. طب لو كان أقل من 50 يضر، يعني عيد من تاني. الحكم لو ادعى المحدود انقضاء العام ولا بينة له، يعني لو الحاكم أرسل الرجل الذي أقيم عليه الحد إلى بلد معين لمدة كام سنة، وجاء بعد السنة وما انتهت قال إن السنة خلصت، فقال له اختلفوا يعني، فالاختلاف هيكون ممكن يكون على شهر مثلا أقل، مش الاختلاف هيكون على شهرين 3 يعني. فالحكم قال صدق بيمينه ويحلف ندبا لأنه حق من حقوق الله. طيب كيفية التغريب هنغربه ازاي؟ قال يغرب من بلد الزنا إلى مسافة القصر علشان يحس إن في سفر، مش هروح أنا أوديه في قرية تانية في نفس المكان، لا، يغرب مسافة القصر، وهي ما لا يجاوز 80 كيلو متر تقريبا بالتقدير المعاصر فما فوقها، يعني ما يكونش أقل من 80. طيب ما الحكمة من التغريب؟ قال لأن من دونها الحكمة من أنه يغرب إلى مسافة القصر، لأن احنا لو لم نغربه إلى مسافة القصر لا يشعر بالوحشة، ولأن المقصود من التغريب إيحاشه بالبعد عن الأهل والوطن. طب والأولى قال لأن ما دونها في حكم الحضر وذلك لتواصل الأخبار، يبقى هنقول احنا بنسافروا مسافة القصر لأن ما أقل من هذه المسافة دي اسمه حضر، يعني في نفس المكان. واثنين قال لأن المقصود منه إيحاشه وتغريبه، وأيضا يعني رحمة به من الناس، يعني لو فضل هذا الرجل بين الناس لا ظلوا يتذكرون هذه الجريمة في حقه ولا ينسى الناس لا تنسى أبدا هذه. دايما الناس أو غالب إلا من رحم رب الناس لا تتذكر إلا الشيء السيء في حياة الإنسان. الدليل على التغريب قال عمر أن عمر رضي الله عنه غرب إلى الشام وعثمان إلى مصر وعلي إلى البصر، يبقى ده دليل على إيه؟ على التغريب. هل الإمام تغريبه إلى بلد معين أم يرسله إرسالا، يعني قال له روح كده في أي مكان؟ لا، ما يقولوش روح كده اغرب عن وجهي أو يقول له سافر إلى أي بلد، لا، لابد من أن يعين له الإمام بلدا معينة، ولا يجوز للمغرب أن يختار غيرها لأنه أليق في الزجر. الإمام ما يقولوش مثلا هوديك السودان ويقول لا أنا أروح إيطاليا، فما ينفعش يعني، هو مش رايح رحلة يعني. طيب الإحصان علشان أقول الإنسان ده محصن ولا لا، له شروط طبعا، له شروط.
إذا توفرت الشروط فيقام عليه الحد المغلظ اللي هو الإيه الرجم. وهي شروط 3: البلوغ والعقل، فلا حصان لصبي ومجنون لعدم الحد عليهما. مش معنى ان احنا بنقول الصبي والمجنون ليس عليهما حد يبقى هنسيبه، لا، هنقيم عليه حاجة ثالثة غير الحد. عندي العقوبات حد وكفارة. طيب مفيش حد ولا في كفارة، يبقى في حاجة اسمها تعزير، حاجة ثالثة اسمها تعزير. دي ايه؟ لا تبلغ الحد ولا تبلغ الكفارة. طيب يبقى هذا الصبي والمجنون لو ارتكب الحد لو ارتكب هذه الجريمة لا يقام عليه الحد. أنا عندي وجود الوطء في نكاح صحيح. قال وهذا طبعا معروف. قال بغيبوبة الحشفة أو قدرها عند فقدها من مكلف بقبل ولو لم تزل البكارة. يعني إيه؟ يعني بعد ما قلنا يكون بالغ وعاقل لازم يكون في حصول معاشرة تامة، والكلام مفهوم، لأن الشهوة مركبة في النفوس، فإذا وطئ في نكاح صحيح ولو كانت الموطوءة في عدة وطئ شبهة وطئها نهار رمضان أو وطئها نهار رمضان، دي طبعا ما فيهوش أي ضرر. يعني لو واحد متزوج زوجته عادي وجاء معها وهي حائض ده حرام، بس يكون محصن يكون محصنا بهذا الجماع. طيب ما الذي يثبت به الزنا حتى نقول ان احنا نقيم الحد؟ يثبت بشيئين اللي انا عملته. يثبت بشيئين: الاول يا اما البينة يا اما الايه الإقرار، يا إما بينة يا إما إقرار. البينة طبعا اللي هي الشهود، والدليل عليها قال تعالى: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم. يبقى لازم يكون 4 وأربعة رجال، مش بينهم أي امرأة. ويشترط في البينة طبعا الايه أنها تكون 4. يشترط فيها التفصيل، فيذكر بمن زنى لجواز ألا يحد عليه بوطئها، يعني يكون مع زوجته مثلا. ويذكر الكيفية لاحتمال أنه باشر دون الفرج، وطبعا طالما باشر دون الفرج فلا حد عليه وإنما يكون تعزير. طيب ما يشترط في الإقرار والدليل عليه؟ قال أن النبي صلى الله عليه وسلم رجم ماعز والغامدية بالإقرار. ويشترط أيضا التفصيل قياسا على البينة والشهادة. طيب وخرج بالإقرار الحقيقي. قال الإقرار التقديري. الإقرار التقديري ده يا شباب لا يقام به حد الزنا. يعني إقرار تقديري؟ قال هو اليمين المردودة بعد نكول الخصم. الإقرار التقديري اليمين المردودة بعد نكول الخصم. تعالى عندي تحت بيقول لي: أن يطلب القاضي من المتهم بالزنا أن يحلف على عدم زنا. راجل اتهم واحد تاني بالزنا، يبقى في خصم في واحد تاني، يبقى هم 2 يعني. واحد بيخصم واحد، يعني اتهمه بتهمة، فقال إنه اتهمه بالزنا. فطبعا الراجل اللي اتهم ده هو ما معوش بينة، والمتهم طبعا أنكر. دي اسمها نكول الخصم يعني. يبقى أن يطلب القاضي من المتهم بالزنا أن يحلف على عدم زنا. فالقاضي بيقول له: طب احلف ان انت كده ما زنتش او لم ترتكب الحد. فيقول له: لا، يمتنع عن الحلف. فيرد القاضي اليمين على من قذفه بالزنا، فيحلف الرجل اللي اتهمه ده بقى هو اللي يحلف. فإذا حلف فيكون هذا اسمه إقرار تقديري. إقرار تقديري ده لا يقوم به حد الزنا ويسقط به حد القذف عن القاذف. ما الذي يسن على من ارتكب معصية؟ طبعا يسن على كل من ارتكب معصية أن يستر على نفسه بدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى من هذه القاذورات شيئا فليستر بستر الله، فإنه من أبدى لنا صفحته أقمنا عليه الحد. يعني اللي يفعل معصية يستر على نفسه ويتوب بينه وبين الله عز وجل. طيب إذا جاء إلى القاضي أو إذا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أيامه قال: أقمنا عليه الحد. ما يجب في المباشرة دون الفرج؟ ما الذي يجب على من ارتكب مقدمات الزنا؟ طبعا يجب فيه التعزير زي ما انت عارف. عزر بما يراه الإمام من ضرب أو صفع أو حبس أو نفي، ويعمل بما يراه من الجمع بهذه الأمور. ما هو التعزير؟ قال: التعزير ضابط التعزير لا يبلغ به الإمام أدنى الحدود. هل يبلغ؟ السؤال ده بيجي: هل يجب على الإمام أن يبلغ به أدنى الحدود؟ لا. أدنى الحدود عندنا في الشريعة اللي هو 40 جلدة حد شرب الخمر.
يبقى الإمام لا يبلغ به أدنى الحدود، لأن الضابط في التعزير قال تعريفه بقى كل معصية لا حد فيها ولا كفارة، زي ما احنا قلنا إما حد وإما كفارة، يبقى مش حد ولا كفارة، يبقى إيه؟ تعزير، سواء كان حقا من حقوق الله أم لآدمي، حقا من حقوق الله أو لآدمي، زي شهادة الزور دي فيها حق لله اللي هو الكذب على الله، وحق لآدمي أنه اتهم شخص ظلما. وسواء كان من مقدمات ما فيه حد مثل مباشرة في غير الفرج، دي مقدمات الزنا، وسرقة ما لا قطع فيه، يعني كأنه يكون واحد سرق أقل من ربع دينار، يبقى حد السرقة أن يسرق ربع دينار، يعني الدينار 4 جرام وربع، يعني سرق يعني وليكن أقل من إيه؟ سرق أقل من 1 جرام، يعني لازم نقول مثلا جرام الذهب دلوقتي ب7 تقريبا، يعني ايه لو كان سرق اقل من 7، لو هنفترض ان الجرم ب7 يبقى ايه؟ لا يحد وانما يعذر. والسب بما ليس بالقذف، يعني واحد شتم واحد بس ما شتموش بالزنا، او كالتزوير وشهادة الزور والضرب بغير حق ونشوز المرأة ومنع حق الزوج مع القدرة. الأصل في التعزير اللي هي آية النساء التي قال الله فيها واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فالضرب ده هو التعزير. فإن أطعناكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وجه الدلالة قال أن الله أباح الضرب عند المخالفة، فكان فيه تنبيه على الإيه؟ التعزير. من السنة خبر البيهقي أن علي رضي الله عنه سئل عمن قال لرجل يا فاسق يا خبيث قال يعذر. طب لو قال لرجل يا زاني، هيجي معانا درس الايه؟ القذف، وبكده يكون انهينا درس الزنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.